يا الله، يلا متابعينا، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا جيت متأخر اليوم، كنت بالسوق، سوق البصرة، وبعد من لحد الآن لا اشتغلت بالخانات لا شي، الا ارتاح ونبلش. طبعا جبنا طيور، عجبتني كم طيرة، الحمام جاي يسبح، عجبتني كم طيرة وجبتهن. طبعا وجيت ولقيت أدي هماتين طيرة ميتة، ليش مرتها ما أحب أطلع هذا الشي. يا شباب، وعندي جبت ذن 3 طيور، 4. جبت هذا وجبت هاي طيرة هماتين، شكلتها هاي الحرقة، وجبت هاي التارة هماتين، تارة مقلمة. جبت هذا التار هماتين أحرق. هذن 4، هذن 4 طيور، خلينا براحة. هاي التار بي غراسة بيتنجاني ما ادري شنو، وهاي التار هماتين احرق، فحل بعد ما ادري. وهاي تار نثية قال لي مقلمة، وخذيتها وخذيت هاي اللوت، بس هاي يمكن بيها صورة بعد ما ادري ليش شلون متنقة ما ادري شنو، بعد ما ادري. خلينا ننزل، طني شوي نبدل الألف، خلينا براحة هسه ونشوف. لسن عندي هذا اللوت هلستي، هذا يمكن لوت ما ادري تار، ما ادري بعد شنو. بنا الف ياكله، خلينا براحة نشاهدكم. يا شباب نقطع ونرجع نشوف. اشتغل بأذن انا قصنهن، بس ما كهرباء حاليا، قصنهن واكملهن وارجع لكم. هماتي انظف السطح، بدي هذا الجريكان هماتي راح انزله، شاد اضع منه بس ما اخذ له مكان بالخالي بلاش. عندي هذا الاسود طار خلاص، انه قوة عليه. مثلا جيت اني لقيته طاير، حرك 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 حرك، هذا قريب. نقطع ونرجع. رجعنا وياكم حبايبنا. طبعا جاي احسب بالحمام، وطلع ادينا قص تارة، شنو الحظ هذا ما ادري. ظن جبناهن فتحناهن، هاي واحدة من عندهن، هماتين ما ادري شنو محنشرة، ما ادري شنو الوضع، ولزوم اني اعزلهن، بس ماكو مكان ماكو. قلت لكم عندي نقص، هاي على اساس مزوجة، وبعد ما ادري شو ماكو، مختفي من السطح، شنو الوضع ما ادري. هسه جاي ادور عليها ويا الحمام ماكو.
هذه اللي انتو شايفينها اللي هنا. انا ندري بيه هذا اللي هنا لامات. بعد ما ادري شنو الوضع، ما ادري وين راحت، ما ادري. صعدت انا فكيتهن الصبح وطلعت، قلت بلكي صيد شي يحولن، فماكو. هسه ما هي شنو القضية ما ادري. ماتت عندنا وحدة مرششة برصاصي تارة، هماتين راحت. هسه صعدت ما ادري، جاي اتأكد على الحمام، اثنين هم ماكو. اني اشتريت 4. نشوفكم الحمام. الحمام طار. الحمام من ثقلان، ما جاي نشبي دائما عايفة براحته. ما نضاج خلقي على هاي. هذا الاشعل هماتين كان عينه ملتهبة. ما جاي يلعب. ما ادري شنو الوضع يا شباب. طبعا ضاج خلق اليوم يعني 2 ماكو، 1 مات، يعني مأكدين عليه انه ميت هو. ما ادري شنو الوضع. انا ليش ما اصيد؟ ما احب الصيد من هاي القضية يا شباب. لازم تحصل خسارة يعني. ما من المعقول انه بس تدخل عليهن، لا، يطلع منهن لابد. هاي ما ادري صايلة، ما ادري شنو، لان من الساعة اشترينا حمام هواي انا وابن عمي، طلعتها لقيت كاسر رقبتها. حمام شي هواي، شي فوق شي ما ادري. سطح يراد للترتيب. فواهس ماكو، انكسر راسي كلش، على اساس هي شايلة بيض، يعني وين راحت والله ما ادري. يلا نقطع. اردقز ذن حتى انكسر راسي والله العظيم، انكسر راسي كلش. التقص ذن واشتغلهن، نشوف احتمال افوتهن بالبرج، هن هيج يعني بس الحفهن، بس تاخذ مساحة هواي بالبرج وتخنق البرج كلياته. والله ما ادري يا شباب، واهس ماكو كلش. خلاص قلت اني على اساس بعد اشتغل بيهن، ليش انا ظالم النوم منه. والحمام هم ماتين ما جاي ياخذ راحته، قلت كل طير يكض له حله احسن. انا نويت ارد اقصنها بس بعد ما صارت، راحت. مو قسمتي انه التور راح احتمال يا شباب راح اقصنهن كلياتهن، قلت اقصنهن احسن. خليني اقصنهن يعني ما ادور منهن التور. هسه عندنا ترى مقلمة، خلينا قاعد التور كلياتهن احسن. ما احب اخسر من التور. الحمر راح من عندنا هواي، الحمر راح من عندنا هواي. فالتور لا، انا قلت دصف السطح خلي كله تور ولوت احسن. بغى عندي شي قليل، عندي زواجل وعندي ذن الهنادي ماتين مصين، ولد وصاني عليهن. احتمال اراوسن هذا الهنداويات، احتمال اراوسن بش اسمه بلوت. وعنده ماتين زواجل يريد بس يراوس يعني، عنده زواجل. قال لي شو اسمه راوسي، او اراوس اخذ من عند اللوت واعطيه الحمر، زوج من الحمر، او شو اسمه انطي هذا الهنداويات.
يلا شباب لهنا ونقطع. اذا صار لي واهس انه اجهز الخانات، فلازم اجهز هنا. بعد خلاص ما اريد اخسر هذين كل شي ولا الخسارة يعني منها. هذا هم 200 تار من صديقنا مطير ويا لوت. يلا لهنا ونقطع حبايب، لا تنسونا باللايك والاشتراك. إلى اللقاء.